قاعد واحد من 4 الفجر، كلهم نايمين. صار لنا فترة نومتنا مخربطه، زوين نايم والقرآن نايم صدق. هذا يا انت ما تروح لهلك شد. افتح افتح لي اياها، افتحها. زوين، خاب شنو هي؟ دقوم، نايمين من نايم؟ زوين، زوين، خاب شنو يا نايم؟ صار لك ساعة، قوم. ما تأذي، ما تأذي. والله اسلح اسلح اسلح. شنو؟ وخر وخر، ها اسلح. اي اي اي، خلصت خلصت، وخر وخر وخر. ما وجهه. فارة فارة، نقعد، قوم عبود. وين نايم عبود؟ لا خطيه، النبت تنزل تأتي. النبت، قوم، شنو صار كم ساعة نايم؟ قوم قوم، وين عبود؟ وين؟ شنو يعني شنو؟ عبود نايم هنا، عبود. عبود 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 عبود، اقعد بس، اقعد اقعد اقعد. خدي، تعال وقف ولك، وقف وقف وقف. خدي خدي خدي، اقعد اقعد، حكي هيك شنو؟ تعال، ايش فيه؟ والله وخر وخر وخر. بس وخر بس وخر وخر، انا منها تنشلع منها، وخر. لا لا، اقف، افتر افتر على الحلقة. حاجي حاجي. اي اي اي، انشلعت انشلعت انشلعت. طواله، والله ما تدري شو. انا فار. ها؟ ولا شنو جري؟ ها، شو علي تضحك؟ ها؟ شنو هي؟ زوين هم نفس الحالة باله، ها؟ لا كافي، لا. عباس اي خلي. لا، ما لا لا، بنفسي اتابع عليه اخوي. يلا. يطيح. يطيح شنو هو؟ ما تقول لي. ان شاء الله هاي ما تلزق، ما جونا. ها؟ لا. جونا. هذا اليوم ما كل هذا جينا قاعد نسوي بعله ولقيناه عايف فراشه. ثلج ثلج، اي شيء. ايش فيه؟ اخ ما يطيح، هاي لازق بعيني يا اخي، ما يطيح. ايش فيك هذا؟ بالله شوف. وين وين؟ هاي شيسه، هاي كله، هاي بقى. ها كله لزاقه، شوف هاي عيني ما تقدر تفتح. ايش فيه؟ وين؟ افتح لك اياه. بثلج. بيه؟ ثلج. جون. ما يطيح. والله دفرك وجهك عدل. عيني ما يطيح. لك هذا ما بيك، وينه هو؟ شنو عيني ما قدرت افتحها. شنو لزق؟ شنو زوين؟ شنو؟ اخر محاولة شنو خليت؟ ما خلى شيء ما سواه. عبود تعب من قد ما فرك به. والله هيك يلزق. اقول لك يقول لي اه. لا تغسل الملح، يلزق اكثر. اه. آه. شكر شكر. لا بس فيك صافن مباشر، عوفه خطير. بس راح اشيل لك اياه كله. شلون تشيله؟ بس هيك الزق ايدي، يلا شيل. اخ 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 ايدك. ما تشيله. لا شيله شيله. اخ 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 اخ، ايش بيه هذا؟ هو خد رايح. خليه، لا ليش ما ما قاعد يطيح. بمن غسلته ما طاح؟ تايت وصابون بزاهي ما. ها. هذا خطي زيوني حتى من غسل. ها زيوني. بدي يلزق. زيوني، ها شو اجيب لك؟ اجيب لك ابزار؟ شنو؟ ابزار؟ شنو بزار؟ هذا ابزار له خلط. ها مال مرقه.